صباح الخير عليكم الخوت وجمعه مباركه. الله يجعل هاد الجمعة تدخل علينا بالصحيحه والسلامة يا ربي، وشي شتيوه نطلبوا الله الشتاء، وتكونوا دائما بخير وعلى خير، وتكون حالكم في احسن الاحوال. المهم جيت نشارك معكم طريقتي في الكسكسو. شحال هادي ما حطيت des vidéos، قلت علاش لا ما نبدلش انا الروتين شوية ونبدا نحط فيديوهات. المهم هنايا كما كتشوفوا راني دايرة الدجاج كيتشحر مع البصيله والعطريه، درته هو الاول. وعندي هنايا كسكسو، ها هو كسكسو déjà غسلته وصافي صفيت هذاك الماء، وكيبقى واحد ضروري كيبقى شوية فازك، خليته على ما بدا كينشف. ها نتوما نشف، وضروري انا باش كنتفادى هو راه ما غيلصقش، حيت انا كنشري كسكسو ديال الباكيه ماشي د العبار. العبار كيكون سويرتي تقدر يتحجر لك، يقدر يبقى زعما مزيان. انا كنشري ديال الباكيه، وباش نتفادى اي حاجة كندير له الزيت. دابا منين غسلته ونشف، المهم مرة مرة كنت كنحركو باش ينشف كامل، باش كل حبيبه مكسكسو تشرب ديك الماء. المهم منين نشف كامل درت له الزيت، شوية الزيت، غير الزيت رومية عادي، غير شوية باش ما يتكورش. هذه هي السر باش كيطلع لي سكسو مزيان وما كيتلصقليش هكا، ما كيتكورش. صافي دابا دهنتو مزيان عاود كامل، دهنتو بالزيت، وغادي نديرو في الكسكاس ونديرو يتفور التصفويره الاولى مع. ودابا غادي ندير نمرق الدجاج باش يتفور عليه السكسو. والمهم وخليكم معايا، ما تنساوش please، ما تنساوش ديروا لي like للفيديو وبارطاجيو القناة، كما الله وعسى نكملوا هاد الشروط، وخليكم معايا الخوت. وانت يا لاله المريقه كتغلي، انت المريقه ملبيه ما خاتره بالعطريه وبالزويته. المهم درت من تحت درت المكور، المهم داكشي اللي كيشد الطياب المكور، مع درت واحد شوية د الفول، انا كيعجبني الفول خضر درتو. وشني اخر درت اللفت وخليتهم حتى غلاو وعاودوا، حيت داك الدجاج حيدته، الدجاج طاب وحيدته، درته في الطبيصيل وغطيته وخبعته. ودرت الخضيره، درت كما قلت لكم المكور واللفت والفول، درتهم وخليت حتى غلا وعاود، غلا وعاود. عاد زدت هنايا الخضرة الاخرى، خيزو، البطاطا، شني اخر، القريعه هي خضرة، المهم خضرة ديال السكسو صافي. وحكيت هنايا واحد جوج حبات ديال المطيشه، انا كتعجبني حيت كل واحد وكيفاش، كل واحد والطياب ديالو. المهم انا هنايا حكيت واحد جوج حبات ديال المطيشه، باش كتختار المرقه وكتجي شوية فيها اللون. وكان نحك مطيشه وكنزيد نقطع واحد الحبة دويورات هكا صافي، وغادي نخلي الخضيره طيب على خاطرها. وهذه هي التفويره التالية اللي درت فيها الزيت والمليحه وهذا. دابا غادي، حيت كاين اللي كيفوروا ثلاثة المرات، كاين اللي كيفوروا جوج المرات، انا كنفوروا ثلاثة المرات. فورت التفويره الاولى باش انا كيقول لي عقلي ملي كنفوروا ثلاثة المرات كيطيب مزيان وما كيضرش. والصراحة ما عمري ما ضرني سكسو، واخا ماشي ديال السميده، غير سكسو عادي ما عمرو ما ضرني. المهم دابا غادي ندير هاد التفويره هادي مع هاد الخضيرات تفور صافي، وغنحيدها ونخلي الخضيرات. ما كنديرش والله ما دايرة المرقه بزاف، غير حيت دابا الخضرة مغلبه لتحت وداك المرقه طالعه الفوق، ما كنديرش المرقه بزاف باش كتجي خاطره وكتجي زوينة وصافي. وخليكم معايا، لا درت شي حاجة اخرى راه نشاركها معاكم. دابا لا درت شي حاجة اخرى راني كندير، خرجت المنطات يتشمشوا شوية على ما نجمع الدار ونجمع الدنيا ونجفف، وغادي عاد ننفضهم وندخلهم. خرجت الخديات اللي كنعسو عليهم حتى هما يتشمشوا، مع راكم عارفين عندي هنايا الجريدة في الباب كندير فيها كلشي، كلشي كنخرجو يتشمش. يلا خليكم معايا. وانتم خوتي زدت دابا مطيشه، زدت مطيشه مدورة هكا، قطعتها دواور وزدتها. زدت هنايا الحار واحد جوج مزودات، زدت انا واحد الربيطه ديال الربيع، هاي سمحوا لي الدخان. صافي غنخليهم يطيبوا دابا على خاطرهم ونمشي نكمل شغل. وانا الخوت غتشوفوني كنهضر بالزربه باش نختصر لكم الامر. لقيتوني كنخمل هنايا الصالون لحقاش انصاف كتنعس فيه وغادي ما كناكلش فيه، انا كناكل في الصالون الاخر بالحق. دابا حيت كتغدى معايا لوستي وهذا غادي نحط فيه نتغداو فيه. المهم ما عليناش، بغيت ما تفوتنيش الفرصة باش نشكر كاع الناس اللي ساهموا معايا في القناة واللي كيديروا لي like والكومونتيرات وكيدخلوا يشوفوا لي الفيديو. كنقول لكم شكرا بزاف والهلا يخطيكم. انا فرحانة بزاف بزاف. الفيديو اللي قبل من هذا لقيت فيه التفاعل ديالكم وكنشكركم على التفاعل، وانا فرحانة حيت الفيديو طلع لي واخا ما طلعش بزاف بالنسبة لناس واحد اخرين، بالحق انا كيبان لي طلع لي الفيديو بزاف. وكنشكركم من كل اعماق قلبي وكنقول لكم زيدوا كملوا معايا وزيدوا شجعوني بالتشجيع ديالكم. انا دابا كنمونطي هذا الفيديو وغادي نحطو ولا يخطيكم، وشكرا بزاف. وهاد القناة هادي راه عندي تقريبا هادي راه 4 سنين ولا 5 سنين وانا حاطاها، حاطه زعما بحال هاد القناة، وكنت كنحط يوميا غادي تطلع لي القناة. بالحق انا فيا الكسل وكسوله الصراحة الله. دابا ان شاء الله بفضل التشجيعات ديالكم غادي نكمل في هاد القناة، وعافاكم كملوا الفيديو حتى الاخر وخليكم معايا ما تمشيو فين ولا لا يخطيكم. يلا كنبدا نصور معاكم كيعيط ليا عثمان. عندنا واحد المشكل، خلي يوم الجمعة راه مسكين مرون. هذا المشكل ديال الماء، واش عندنا شي fuite في الدار ولا ما عرفتش. ما كتسمعوا لوسي كتهضر. هو حنا بالايام العادية بالخصوص في هاد البلاد اللي انا فيها، في الايام العادية كانت كتجينا هكا تقريبا 15 درهم ديال الماء، 15 دراهم اولا 13 اولا كاع الا غلات كتجينا ديك 50 60 صافي داك هو. دابا هاد 3 شهور هادي شهر 9 و10 وحده، لا شهر 10 و11 و12، شهر 9 جاتنا فيه 6600 6340، وشهر 10 جاتنا فيه 30 درهم، وشهر 11 جاتنا فيه 4500. ما كاسر نصح واخا سير عند حافظ قول له يعطيك اللبن جوج كراط. هو واحد الشهر جاتنا فيه 4500 وواحد الشهر جاتنا فيه 4150. هاد الشهر هذا شهر 12 جاتنا فيه 4150 ريال. قول له انا ما نعطيكش، ما يمكنليش نعطيك الفلوس تمشي طيب لي الصرف. قول له هي مرت حبيبي غتخرج وتخلصك. عندي واحد ولد لوستي شي شوية الا عطاتي 1000 فرانك كيطيحها ويجي. دابا سخرتو عند واحد السيد اللي يمشي يجيب لنا اللبن كيعرفنا، وانا نعطيه الصرف عندي 20 فرانك نعطيها له يطيح لي الصرف ويجي. ديك النهار عطيته 10 دراهم طيحها وجا، ديك النهار عطيته 5 دراهم مشى طيحها وبقى كيبكي ليه كيقلب عليها. كل مرة دابا وليت كنسخرو كنقول له غير سير، ملي كيكون عندي الصرف راه كنعطيه ديك 3 دراهم 5 دراهم باش طيحها ما تبقاش فيا. منين كتكون عندي هكا زعما فلوس مثلا 100 درهم 50 درهم هكا ما كنعطيهاش. المهم دابا حنا كنتقاتلوا مع داك ال fuite ديال الماء، ما عرفناش واش fuite او لا من عندهم كيديروا تصفية راس العام. والله ما عرفت، انا مشغولة كنخمل. لوستي مشات تخلص الماء والضو كما قلت لكم كلشي غالي. كنخمل هنا بالي مع الكوزينة بالي مع الولد غادي نعمق هاد النهار. المهم ما عرفتش الا كان شي fuite دابا نقول لكم راه fuite. حنا عندنا البير هنايا، انا غادي نوريه لكم. عندنا البير هنا، ما يحلي شفنا الدخان كيطلع من البير، وما ينحل لينا البير انا وراجلي لقينا فيه الماء وفرحنا قلنا يمكن ديك الشتا وداك الشيء راه عمرت البير. واخا حنا ما كنستعملوش الماء ديال البير، ولكن كتفرحي ملي كتكون عندك شي حاجة زايدة في الدار. المهم منين حلينا البير لقينا الماء، ولا راجلي مشى جاب هذا، جاب ديك القنب هذيك الكورده باش يجبد الماء بالسطل يشوف الماء واش نقي واش مخوض واش. من كيهبط طلينا انا كيبان لي الماء خارج من الجنب ديال الحيط، يعني من الساس ماشي من الماء، ماشي من كيفاش نشرح لكم، ماشي من البير من التحت، من الساس ديال الدار. منين شفت قلت له تما نشوف الماء راه جاي من الساس ديال الدار. منين طلع هكا لقى بصح الماء جاي من الساس. دابا راه جا من الخدمة عنده واحد ساعة ونص، شحال الساعة دابا؟ عنده واحد ساعة ونص، هادي 1:30، باقي له ساعة، عنده ساعة ونص خصو يمشي. قلت له شوف دابا، قلت له تشوف لنا شنو كاين المشكل فيه. دابا راه صوب زير الروبينيات عندي هنا في الدار ومشى لهيه. دعيو معنا ما يكون شي حاجة خايبه. دابا راه مرونه، نمشي نطفي البوطه، راه طاب لي سكسو. هانتوما معايا، انا كملت. المهم قولوا كملت ال maximum ديال الفراش ديال الانصاف، حيت كتنعس غير هنايا. لا، دايرة لنا التلفازه والطبيله راه فين كتحفظ، مازال لي غير ديك الجهة راه فين نكملها. شوفوا عاد صبغنا الدار ديك النهار، شوفوا البرودة منين، ما عرفتش عصباتني هاد البرودة هادي. ما عندنا ما نديرو، هادشي اللي عطا الله. دابا نكمل نشطب، ندير شوية جافيل في الطبلة نمسحها مزيان ونرجع معكم. نتوما كتسمعوا الحفاج تما كيحضر. نمشي نشوف شنو كاين، نمشي نضرب شي دويره عنده ونرجع. ايوا يا الخوت، مشيت لعندو لقيتو مازال مرون، باقي كيحفر وباقي معصب مع داك الماء. والله العظيم الا رونا هاد الماء واحد التروينه بوحديتها، ما نقول لكمش عليها واش نديرو. اللهم لك الحمد على كل حال. جريتو بالدراع بالسيف باش جريتو، قلت له جي تغدى بحالك، الوقت غيمشي عليه الحال على الخدمة وهو مازال ما تغدى ما والو، استق خارج له النهار في الخاوي. المهم دابا راني دخلت كنسكي معكم القصيعه ديالنا ولوستي كتصورني ونتغداو مجموعين. الصراحة كنتغداو دائما، اغلبية ماشي دائما ولكن اغلبية الوقت كنتغداو مجموعين. واخا كنتغدى زعما انا وياها والدراري. عثمان فوقاش كيتغدى معنا؟ نهار الجمعه اللي كنتجمعوا على هاد القصيعه، راكم عارفين سكسو كخصو الجمعية اللي كان يتغدى معانا. اما الايام العادية هو كيجي في 1، حنا كنفيقوا، واخا كنفيق انا 10، كنفيق على حساب بنتي اولا 10:30، الا تعطلت بنتي كتدخل في 12، كنفيق زعما مع الوقيته ديال 10، صافي كنوض 10:30. ما كنفطرش بكري، لا فطرت كنفطر حتى لديك 11:30 ولا هذا. كنوجد له الغدا، ما كيجي هو في 1 خصو يتغدى، يعني 1 انا كنقول مازال شبعانه. لوستي براسها، لوستي كتفيق حتى 11:30، 12، واحد الايام بدات كتفيق حتى 1. عاد كنت كنبقى نفيقها كنقول لها نوضي بركة عليك. راه هي الصراحة ما عادش غير ما عرفتش مالها، كانت كتفيق بكري هكا. كنت يلاه بدات انصاف كتدخل المدرسة وهي كانت كتجي تفيقني من الشرجم، ها خديجة خديجة عندك بنتك يمشي عليها الحال. كنوض كنقول لها لا راني مريقله التليفون. ودابا ولات كتصبح شاخره. فاش اول مرة يلاه بدات تصبح ناعسه تخلعت انا عليها، سحبني الله يستر تكون وقعت شي حاجة ولا، تتخلعت وبقيت كندق عليها. ايوا هادشي اللي كاين. المهم قلت لكم كنتغداو اغلبية كتغدى انا وياها والدراري، وهاد الساعة كنجمعوا عليها كاملين. ما شهيتكم انا القصيعه ديالي سكسو كتجي زوينة والله العظيم. نتوما كتشوفوا المريقه خاطره، واقسم بالله الا الجاره ديالي هي الفوق فوق مني، الا كانت كتاخذ من عندي المرقه، هاد المريقه ديال سكسو كتعجبها كتغمس فيها، والله كتقول لي المرقه ديالك بحال لي هكا زعما طايبه للدواز، ماشي طايبه هكا الماكله، مريقه ديال الماكلة ماشي مريقه ديال السكسو هكا. وراجلها كيجي يدي من عندي هكا الخضرة، زعما ملي كنت كنبغي هكا ملي كندير سكسو كنبغي ندوقها، كنعطيها، راجلها ما كيبغيش سكسو، كندوقها هي شوية مسكسو، وراجلها كندير لها هكا طبيصل فيه غير الخضيره والمرقه وكياكلها هكاك. المهم هنا كما كتشوفوا مسكين عثمان مازال بحوايجو الخدمة، راه ما بغاش يتصور، قال لي ويلي، قال لي انا مازال مكرفص وهذا، قلت له والله تنصورك ومنين حصلني كنصور وبقى كيضحك. المهم ديال الساعة ديالنا غادي نجلسو نتغداو، واللي كتوحم تسمح لينا، وها المريقه ديالي، وخليكم معايا وديروا like للفيديو. وانا الخوت يلا تغدينا دابا، سكيت واحد شوية لجارتي مسكينه طلعتو لها، وجلست انايا في الباب ضرب فيا شوية، ضرب فيا الشميشه، عاد ندخل النعاس ولدي ونخرج نضرب شي تجفيفه للدار، حيت قبيلة ما دركتش باش نجفف ولا نسياق ولا ندير شي حاجة. راه نتوما كما شرحت لكم قبيلة على حساب الضو حنا مازالين واحلين معاه، وراه لقى سميتو لقى واقيلا على ما خصنا نكذبو واقيلا الروبيني، حيت لقينا الروبيني ديال هاد الشجرة اللي فوق منا هو اللي كيسيل. ايوا. راه هضر مع لوستي باش تمشي تجيب له الروبيني في العشيه، منين يجي يركب لها روبيني واحد اخر، روبيني ديال لافابو. ايوا صافي، شفنا هنايا حدا عندي في الدار في بلاصة ال chauffe-eau والو، في واحد البيت عندنا كنديرو فيها غير ال bagages وداك الشيء والو. ايوا بقينا عندها من الفوق من هذاك الروبيني ديال لافابو. عاد ندخل ولدي نعسو، ندخل ديك الملايات راه هما نشرتهم تما، نشرت المخايد، راه قلتها لكم المخايد ديال اللي كنعسو عليهم يتشمشوا شويه. ايوا وعاد ندير شي كيكة ولا شي حريشه ولا شي حاجه. المهم الا دركت كفاني الوقت، حيت غنخرج نتسخر، عندي شي غرض خصني نمشي نقضيه. ايوا مول الخير يدير الخير. المهم درت كيكة دابا نشاركها معكم، انا درت الحريشه دابا نشاركها معكم. يقدر في هذا الفيديو. وعليكم السلام اخويا، ها هو جا مول الضو. انا كنت كنهضر معاكم وهو جا مول الماء، جاب لنا الورقه. الورقة اللي قلت لكم هي هذه، فيها 4223 درهم. قال لي حقا هذا كان bloqué، حيد معتز كخا. قال لك ال compteur كان bloqué، ما حابس، ما نعرف، ما لا حول ولا قوة الا بالله. والله العظيم الا دخلنا مع هاد الهم الكحل ديال هاد الماء والضو. والمهم خليكم معايا وتصافي وش نشوف شنو كاين ونرد عليكم. هانتوما خد دابا هنايا هو كيبقبق هنا الماء. انا يلاه كنت جالسة في الكرسي، كنت جالسة هنايا وانا نشوف هنايا الماء حيت نهار ديال نهار فقط جلست. المهم هادي بقينا شي 3 ايام. ها انتم شوف، هو كيبقبق هنا وهنا وفي هاد البليصه هنايا. هنا كاينه الكرمه، كاينه واحد الكرمة هنا. ها هما، ها هي، ها انتم الخوت. ها دابا راجلي كان كيجمع الزبل حاجاكم مور الدار، هو كيبان له الماء دايز وجا حفر هنا في الجدر ديال هاد الكرمه، هو يلقى هنايا هاد الماء مقلت هنا. ها هو فين حافر، ها هو الغيس وها الماء فين مقلت. قال لي انا ما فهمتش شنو هو المشكل اللي كاين هنايا. ودابا انا جالسة في الكرسي حتى كتبان لي هادشي بحال اللي كيغلي، وانا نعيط على نفسي قلت لها اجي تشوفي هنايا هادشي كيغلي. ها هو ها انتم 100% غيكون هنا شي شنو هو شي غيكون fuite هنايا، شي طوبو د الماء دايز هنايا. دابا تا يجي راجلي عاوتاني نشوفو شنو كاين. واو ها هو ها هو ها شوف، شفتو الماء كيفاش كيدير؟ 100% غيكون مشكل هنايا. دابا تا يجي وعاد نعرفو شنو كاين. والله ما هادشي دوخنا، الله يدير شي تاويل الخير. المهم تا يجي ويحفر هنا ويشوف شنو كاين وعاد يرد علينا. وهكا الخوت بقينا على هاد الحال هذا حتى النهار ديال الاثنين، عاد مشينا عند la RADEEF، حيت السبت مع جات مع راس العام وداك الشيء. السبت مشات لوستي لتما، حيت هادشي كان بالجمعه، الغد ليه ديال السبت مشات لوستي عندهم la RADEEF. منين مشات قالوا لها ما عندنا ما نديرو لك دابا السبت حتى نهار الاثنين. صافي نهار الاثنين تلاقيت انا وياها، مشينا عيطوا على الخدامه، جاو حفروا. نتوما كتشوفوا، شنقول لكم، روينه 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 روينه. كما قال هو، قال لك fuite خانز. تقريبا شي 4 سنين وهو كاين هاد ال fuite هذا. قال لي عرفتي، قال لي الحمد لله وشكرو ما رابتش عليكم الدار، قال لي ما كون زدتو غير شوية كون مشيتو فيها، لان هاد ال fuite قال لي قديم ماشي عاد جديد، قال لي قديم. ومع لوستي كانت دائما كتمشي لعندهم كتشكى من الماء قليل، كيوصلها الماء في الروبينيات قليل، وهو الماء كان كيضيع غير في الارض وكيمشي لنا مع اللساس والبير عمر بالماء. واحد الحالة الصراحة الله انا تفقست تمرضت، ما نكذبش عليكم مرضت، قلت صافي كنا غنمشيو فيها. الحمد لله على كل حال. كما كيقولوا قضاء احسن من قضاء. جاو عندنا الخدامة مسكين، طلبت منه باش نصور، قال لي ماشي مشكل صوري. صورت صافي حيدو. عرفتي راه هنايا راه صورتكم كانوا يلاه بادين الماء، ملي بداو كيحفروا كيزيدوا يحفروا الماء بدا كيطلع لهم حتى الفوق وغلبهم الماء، وما صافي ما لقاوش مع الماء والغيس وداك الشيء، ما لقاوش المشكل فين، حتى مشاو قطعوا الماء على المهايه كاملة. عاد جا منين جا عاد بقاو كيعمروا الماء بالسطوله وكيخويو بير. ها نتوما كتشوفوا بير والماء كيطلع. لا حول ولا قوة الا بالله. كنا مشينا فيها، ربي سترنا، وشي صدقه درناها راه وقفت معانا، ما رابتش علينا الدار. حق الله العظيم الا مرضت وتفقست واحد الفقصه ما نقول لكمش والله. لا حول ولا قوة الا بالله. الانسان ما يتهاونش، واخا يشوف شي حاجة بسيطة راه كترجع كبيرة. دار الله انا كنت جالسة وكيبان لي الماء تما كيبقبق، وقبل من داكشي كان شاف راجلي الماء تما، ولكن ما فهمش ال plan شنو هو. صافي انا ملي شفت تما قلت عندك يكون هادشي هذا هو اللي كي consommer علينا الماء. بالحق هذا ال fuite ديالهم ماشي ديالنا. وال consommation لقيناها الخوت من عند ال consommation اللي كان كيطلع علينا، لقيناها من عند عمتو، حيت عندها الطواليط رومية وكانت داك la chasse كتسيل. ودابا الخوت يلا سالينا التسياق، عييت والله الا لا عييت. كما شفتوا قبل جاو لقاو واحد ال fuite من قال شي 4 سنين هادي. قال لي راه حتى الارض شبعت ما، قال لي حمد الله منين ما رابتش عليكم الدار، قال لي حتى شبعت الارض ما مزيان، قال لي عاد بدات كتطلع الفوق. كما قلت لكم انا شفت هذاك التنسنيس هكا الماء كيبوق، باش انا راني عرفت. قلت لهم هذا يمكن حق، حيت ولاو كيجيونا الورقة كما قلت لكم ديال الضو غاليين الماء، قلت انا يمكن راه الماء هذاك راه fuite ديالنا. الساعة جاي ال fuite خارج على المكانة، قبل من المكانة، كون كان مور المكانة غيتحسب علينا. دابا قبل من المكان من مشينا لعندهم قال له، عيط لهم المدير قال لهم هبطوا شوفوا الدار الفلانية راه عندهم تما شي fuite، شوفوا واش ديالهم ولا ديالنا. مين جاو لهنا حفروا وداروا، جاو جوج الناس حفروا ولقاو ال fuite، واحد هذيك الحديدة اللي كتكون شاده في ال tuyau، ياك ايمان؟ tuyau مهرس سنين هذه 5 سنين ولوستي ما كيوصلهمش، حيت انا ماشي 5 سنين وانا هنايا، لوستي ما كيوصلهاش الماء، ما كيوصلش الماء للدار مجهده، دائما الماء قليل، بالخصوص في الصيف. الصيف ما كي مرة حتى 11 الليل عاد تمشيو عاد 11 ولا 10، المهم صافي تا كيجي بالحق قليول، يعني لا غطيبي به وصافي. اما باش تصبنيه ولا في الصيف كنا كنعانيو مع الماء، هو من هذا حتى شبعت الارض ما. دابا نوريكم حتى شي فيديو اخر ونوريكم البرودة. راني وريتكم قبيلة في الصالون، عندي البرودة في الصالون، الماء راه واصل تما. ودابا الارض هانتوما كتشوفوا هكا كتبان فازقه، حنا قلنا يمكن غير حيت كتكون الشتا صابه ولا هكا ملي كنصبنو ولا هو لا من ديك ال fuite. جا راجلي بقى كيحفر لداخل مور الباب، ليه الباب هادي هاد الباب هادي، جا راجلي مور الباب لقى البرودة هكا مع الحيط طالعه بحال شي جو، قال لي عندك يكون هنا شي قادوس ولا شي حاجة ما نعرف. من حفر تما ما كيلقى حتى شي حاجة، وهي غير البرودة. قال لي الراجل ما تحفروا ما حتى حاجة، قال لي المشكل راه من هادي، قال لي راه كانت كتجي لوستك قبل ما تجي انت، قال لي كانت كتجي لوستك وكتشكى على الماء، قال لي راه عندنا عرفتي النمرة د المكانة، بقى كيضحك عليها انايا، قال لها النمرة د المكانة ديالكم، قال لها عمرت لنا la liste كل ساعة كتعيط لهم كل ساعة. واحد النهار عاوتاني لقات الماء مطرطق هنايا، عيطت له في الوحدة اللي مسكين جا. المهم هاد ال fuite هذا قال لي منين، قال لي هكا بقى كيدير لي، قال لي انت معلمه من عرفتي حصلتي الماء هنايا، قال لي راه، قال لي ما كانت هادي، قال لي كره مازال كتجي تشكى، قال لي زعما راه الحمد لله ما رابتش عليكم. والله العظيم ربي يسترنا وربي يحفظنا الحمد لله ونشكروه من ما وقعت لنا حتى شي حاجة وما رابتش علينا الدار. حنا كنقيلو مخشيين في الدار الحمد لله من ما رابتش علينا. صافي دابا راه صوبوا المشكل، ها هو انا نوريه لكم. ضربت راسي. هانتوما الحفرة ها هي هذه كاملة، عرفتي غلبهم الماء، مشاو قطعوا الماء من لاراضي، قطعوا الماء عاد باش كملوا، لحقاش هما كيحفروا الماء كيزيد يطلع، هما كيحفروا الماء كيزيد يطلع. الراجل وصل حتى لهنايا وما وصلش للارض. عاد حيدنا، الا عقلتو راه كانت واحد الكرمة هنايا راه تحيدات. ايوا صافي، هنايا قال لي ها هو القادوس اللي كان واقع فيه المشكل. هو فين هو كان واقع فيه المشكل. ودابا راه نبقاو ان شاء الله بحول الله مرة مرة يجيب هكا التراب ويجيب الحجر باش يعمر هاد الحفرة هادي، يمشي يطيح لنا فيها ولا التجارة هادي اللي الفوق ولا ولدي ولا ما نعرفت. دابا نعمروها ان شاء الله ونسدوها. وقلت له انا مع خفت، قلت له واش زعما الارض تنشف من التحت، حيت الماء قلت لكم الماء بقى كيهبط لنا على البير. قلت له واش زعما الارض تنشف، قال لي راه تنشف، قال لي ضروري غتنشف. هادشي اللي كاين. ومهم تهلاو في راسكم ونشوفوا فيديو جديد ان شاء الله يا ربي. ولاول مرة كيشوف القناة كنقول لك ما تنساش دير اشتراك القناة وتضغط على زر الجرس باش هكا يوصلكم اي فيديو جديد درتو ان شاء الله يا ربي. و like للفيديو. تهلاو في راسكم.